السلام عليكم اخواتي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. دلوقتي يا جماعه هنتكلم عن خفاش الفاكهه مش الحشرات. تمام؟ الخفاش ده يا جماعه طبعا ما فيش بقى اللي هو يقول لك ايه لو لازق في وشي مش هيطلع الا بالطبل البلدي، وده بيمص الدم والكلام ده كله. زي ما انتم شايفين يا جماعه حاطين له ايه تحت اهو جوه. تمام؟ مانجا. هو طبعا هو موسخ نفسه، كان بياكل مانجا دلوقتي. تمام؟ بياكل مانجا بس يا جماعه. تمام؟ ده اسعاره يا جماعه بتبدا من اول مثلا 150 جنيه لغايه 300 جنيه وانت طالع بقى فيها حاجات كبيره. تمام؟ بس طبعا يا جماعه اللي بيقول لك ده مثلا بيعض او بيمص الدم او بيجيب الكورونا والكلام ده كله، مفيش منه الكلام ده كله. انا قاعد جنبه اهو. تمام؟ وماسكه، بس ده عشان حاجه لسه جديده فاهمني، فبتعض وشقيه وكده. وبعدين برضو ايه الحاجه لما تبقى لسه جايه جديده ما ينفعش ايه نمسكها ونمسكها كتير، عشان ايه ما نخليهاش تبقى خايفه مننا جامد يعني. فاهمين يا جماعه؟ فاللي هو ايه نسيب الحاجه على راحتها لغايه لما تهدى، بعد كده نبتدي معاها تدريب. تمام يا جماعه؟ زي ما قلت لكم ده اسعاره بتبدا من 150 جنيه 300 جنيه وانت طالع. تمام؟ طبعا يا جماعه الخفاش يا جماعه بيولد مش بيبيض. تمام؟ الخفاش بيولد مش بيبيض. تمام؟ اهو يا جماعه. بصوا يا جماعه، طبعا سبحان الله ربنا مهيئله ان هو يعني ربنا خلقه كده اهو، ان هو بيفضل كده اهو، يفضل معلق ايده كده اهو. طبعا يا جماعه اللي مساعداه على كده ان هو اللي مساعداه ان هو يمسك كده في الحيطان او في اي حاجه، ان ربنا خلقه بالضوافر طويله كده اهو. تمام يا جماعه؟ اهو يا جماعه. طبعا يا جماعه الخفاش ما بيشوفش خالص بالنهار، يعني نظره ضعيف جدا، لو طلع في الشمس يتحرق. تمام؟ فهو بيعتمد على ايه يا جماعه؟ بيعتمد على الموجات الصوتيه. طبعا ودانه بيعتمد على الموجات الصوتيه ان هو يسمع البشر والحركات والكلام ده كله. يعني مثلا اهو بصوا يا جماعه هنا، عشان احنا في ضله وقاعدين في الكافيه جوه فهو شايفنا عادي، انما لو طلعت بره في الشمس فهو ما بيشوفش نهائيا، بيبقى اعمى. يعني لو طلع بره يتحرق ومش هيشوف اي حاجه. تمام؟ اه يا جماعه ما شاء الله. طبعا الناس اللي بتتقرف بلاش تخش يا جماعه. طبعا زي ما قلت لكم بياكل جميع انواع الفاكهه. تمام؟ اي حاجه تحطها له ياكلها، بس احسن فاكهه طبعا بيحبها الخفاش الجوافه والمانجا. تمام؟ بس دي كانت المعلومات اللي انتوا لو عايزين تعرفوها عن خفاش الفاكهه. تمام؟ وان شاء الله برضو هجيب لكم خفاش الحشرات ان شاء الله. تمام؟ بس ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. نقول سلام.